عسلامة، مرحبا بكم. ان شاء الله باش نكملوا نقراو مع بعضنا توا ال mastering CSS calculation، la fonction calc في ال CSS، كيفاش تخدم وكيفاش نتعاملوا بها وكيفاش نتحكموا في les éléments نتاعنا و les espacements وكل شيء، في ال width نتحكموا في l'emplacement. خليكم معنا بعد l'intro ان شاء الله، خليكم معنا. Donc كيما تشوفوا عندنا 4 produits، product 1، 2، 3 و 4. Donc نمشيو لل Visual Studio Code نتاعنا، نعملو طلع على HTML، voilà 4 div و 4 produits. Alors نمشيو لل CSS، عطينا margin 0 في ال body، على خاطر في ال body ال margin par défaut يجي 8 pixels باش تلصق، voilà باش تلصق. voilà كان نجيو لهنا ونجربو نحيو margin 0، voilà باش نلصقوها l'en-tête de page. Donc وجينا لل div نتاعنا، عطينا background، text align و padding و width و float left. OK، donc توا باش نعملو un commentaire. Donc قبل ما نعملو commentaire، خلينا product 1، 2، 3 و 4. شنو l'objectif؟ L'objectif انه نعملو ما بيناتهم un petit espace هك، un espace هكايا، حاجة تفصل ما بيناتهم. OK، donc خلينا نعملو un petit commentaire يقول مثلا، نقولو نحنا شنو عندنا في ال page؟ عندنا content width، OK، 100%. OK، هذه متفاهمين فيه، عندنا ال contenu 100% width. OK، انا عندي 4 éléments، 4 produits، باش نعمل margin left على كل produit. Donc باش نرجع نعمل espace لهنا 1، espace لهنا 2، espace لهنا 3، espace لهنا 4، و espace لهنا 5. Donc باش نعمل 5 espaces. OK، donc نجي لهنا نقولو 5 espace، قداش نحب ناخذهم l'espace الواحد؟ قداش نحب ناخذ؟ نقولو un espace ناخذو 1%. OK، un espace 1%، ب 1% fois 5 قداش تجي؟ مش تجي 6%؟ 6%. OK، 6% from content width. OK، content width، ب عندنا 6% des espaces، واحنا عندنا content width 100%، معناها 100% moins 6% شقعد؟ 1 fois 5 هذه 5%، سامحوني 5%، وقعد 95%. OK، قولوا نحنا مالها 95% available. OK، 95% available، donc عندنا available 95%. OK، معناها شنو؟ معناها عندنا قداش من élément؟ 4 éléments، قلنا 4 element. Donc the width، OK، اللي هو قلنا 95%، OK، على 4. OK، 95% نقسموهم على 4 قداش يعطينا؟ Donc نجيو ال calculatrice نتاعنا، voilà نقسمو 95 sur 4. OK، تجي شنو تعطينا؟ تعطينا 23.75. نهزوها copier ونمشيو لكل div عنا فيها width نعطيوها 23.75%. OK، ب نعملو contrôle S، نعملو contrôle S ونمشيو لل résultat نتاعنا، نعملو refresh. ب ما مشيتش الحكايه، علاش ما مشيتش؟ OK، donc انا هنا ما عطيتش ال margin left، donc لازم نقول له margin left، margin left نعطيه 1% اللي تفهمنا في هذيك 1%. OK، donc نعمل enregistrer ونمشي. Donc هذيا ماهيش، هذيا point، OK، point 75، مش virgule، virgule يقرا حاجه اخرى. Donc نعمل هكا، voilà. Donc هذا ال margin left، هذا margin left، هذا margin left، وهذا margin left، وهذا margin left 5. OK. تقولي انت والله ما فهمتش شويه، ماهيش داخله مخي بالكدا، فهمتني؟ باهي، نقولوا نحنا ناخذوا un cinquième produit، OK، نمشيو لل index، نعملو un cinquième produit، OK، 5. باهي، نجي لهنا نعمل refresh، 5 هبطت لوطا. donc عندي حسبة أخرى باش نعملها، نمشي لل main CSS نتاعي. باهي، هما 5 produits، OK، donc شنو باش ناخذو؟ les espaces ما عادش 5، باش يوليو 6 espaces. 6 fois 1%، 1 fois 6 fois 6 égale à 6، OK. 6 نحيهم من 100%، قداش يجيو؟ 94% available، OK، 94%. خليني نعمل zoom، OK، 94% available. donc 6، 94% available، هما 5 éléments، OK، 5 éléments. donc 94% sur 5، OK، sur 5. donc نجي لهنا نقولو 94% على 5، OK، قداش تعطينا؟ قاعد تعطينا 18.8. donc نجي لهنا لل width نتاعنا نقولو 18.8%، OK، وعندي ال margin left 1% مريقل، هذاك ديما 1%، OK. تنشوفو من بعد كيفاش باش نبدلوه. donc كان نعمل refresh تو تجي الدنيا مريقلة. ها refresh، مريقل، جاتنا امورنا واضحة. donc حكاية calcul ماهيش حاجة كبيرة، OK. نقولوا نحنا توا يا خويا ما عنديش، انا نحبها 2%، هذه نحبها 2%، OK، تفضل هاي 2%. باهي، قلنا 2% fois 6 قداش تجي؟ 12% هكاكا، 12%. باهي، 12% نحيهم من 100% تولي 88 هكاكا، 88 available هكا ولا؟ 88. باهي، و 5 éléments خليهم عندنا 5، ما زدناش فيهم. donc 88 على 5 هكاك، voilà، 88 على 5. نجي نزيد نحسب، 88 على 5 تجي 17.6. نمشي لل width متاعي نعطيه 17.6، 17.6 pourcentage، contrôle S، ونمشي نشوف، voilà، جانا 2%، امورنا واضحة. voilà، انا توا قول القايل باش نزيد مثلا باش نهز معايا calculatrice ونبقى نحسب على روحي. لا، ماكش باش تهز معاك calculatrice، فما une fonction calc اللي تحسب لك الامور هذه الكل. donc كان نجي انا لهنا نرجع، donc نرجعها 18.8، voilà. رجعت انا توا les valeurs نتاعي، باش نمشي نستعمل la fonction calc. donc باش نجي لهنا من غير ما نبقى نكالكل انا على روحي. donc نجي لهنا نقول له calc، OK، اعطيني هكا 94 هذيك pourcentage sur 5، OK، sur 5. نجي لهنا نعمل enregistrer ونمشي، voilà، la même résultat، OK، la même résultat هاكم تشوف. donc نجي لهنا ونقول له مثلا شعمل لي؟ انا نحب 2%، 2 fois 2%، OK، و 6 espaces، donc 2 fois 6 égale 12، OK، 12 من 100 يبقى 88، OK، donc 88 sur 5، 88 sur 5. نجي لهنا لل calc من غير ما نحسبها نقول له 88% sur 5، donc ونعمل هكا، OK، ولات 2%. هيك مريقلة، امورها واضحة. به، توا يقول لي واحد يا خويا انا ال margin left ما نحبش 1%، ما نحبش انا margin left 1%، نحبو مثلا une valeur، نحبو حاجة مثلا قيمة ثابتة. نقولو كيفاش تحب؟ مثلا هكا 15 pixels. يقول لي به ولا خليها 15، OK، 15 pixels. هي يقول لي لهنا كيفاش باش نعمل؟ به، نجي لهنا، هما 6 espaces، OK، 6 espaces، donc 15 تولي هنا 15 fois 6. 15 fois 6 قداش تعطينا؟ 15 fois 6 نفس الحساب، نفس الحساب. donc 15 fois 6، ممكن تقول لي انت كيفاش تحسبها بال pixel وبال pourcentage؟ هات نشوف. 15 fois 6 تعطيني 90، 90 pixels هذا. donc ما عادش pourcentage هنا باش تولي، OK، باش تولي هنا 90 pixels from content width، OK. ولهنا available قداش؟ available قلنا 100%، voilà، الا 90، OK، الا 90 pixels، voilà، available 100% الا 90 pixels. donc لهنا 5 éléments، the width باش يجينا 100%، voilà، الا 90 pixels، OK، الكل sur 5، الكل sur 4 ولا sur 5؟ Sur 5، voilà، sur 5، OK. نجي انا هذه كل نهزها copier ونحطها لهنا في ال calque، voilà، نحطها في ال calque. donc خدينا ال margin 15 pixels. نعمل enregistrer ونمشي نشوف شنو صار. donc نعمل refresh، voilà، جينا هذا 15 pixels وكل شيء امورنا واضحه. هاكم les éléments مريقلين، امورنا واضحه. donc فهمنا مع بعضنا ال calculation، كيفاش نكالكلو، كيفاش en pixels، كيفاش en pourcentage، كيفاش كل شيء يصير. ال calcul هذا مهم مهم برشا برشا برشا، la fonction calque، باش ما تبقاش تحسب في كل مرة معاك calculatrice وكل شيء. donc la fonction calque تسهل عليك الدنيا le maximum. donc le fait انك تكون تعرف ال raisonnement، كيفاش باش تخرج وكيفاش باش تحسب الفاضل وكيفاش باش تحسب اللي حاجتك بيه واللي باش تخدم فيه، ça va، avec la fonction calque tout est résolu. donc خليكم معنا ان شاء الله في فيديوهات اخرى باش نتعلموا برشا حاجات اخرى، باش ندخلوا حاجات avancées شوية ان شاء الله. خليكم معنا، à la prochaine.